السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في هذا الفيديو. إن شاء الله اليوم غادي نعطيكم واحد الوصفة اللي هي فعالة جدا وسهلة وفي المتناول، وغير بمكونات اللي موجودين عندكم في الدار، وغادي تساعدكم ان شاء الله باش تخلصوا من هذا المرض هذا اللي كاين دابا، سواء في عندكم الزكام او لا كيضركم الحلاقم او لا المهم كاع انواع الامراض كتصلح لهم هذه الوصفه هذه. وكذلك كتصلح حتى لتنقيات المصران بالنسبه للناس اللي عندهم القولون العصبي، فاي حاجه كلوها كتضرهم. هذه عن تجربه ديالي انا الشخصيه اللي عانيت من القولون العصبي، وشحال من حاجه جربتها، كليت الدواء حتى عييت. وكما كتعرفوا القولون العصبي الدويات غير كيهدنوه، غير كتقطع الدواء وكيرجع من بعد. وكذلك الدواء عنده كيكون عنده الاثار الجانبيه الا بقيتي مداومه عليه واحد المده اللي هي طويله. داكشي علاش البنات من الاحسن نرجعوا لهاد الوصفات الطبيعيه اللي ما كنخافوش منهم والو. هاد الاشياء كاملين راه كناكلوهم يوميا، ما فيهم حتى شي ضرر، بالعكس فيهم بزاف ديال المنافع للذات ديالنا. يمكن لكم كذلك تعطيوها لوليداتكم الى جاهم البرد. كما كتعرفوا دابا في هذه الوقيته ديال الشتاء كيكونوا نزلات البرد والحلاقم حتى هما. الصراحه شربتها اليوم، كانوا انا وبنتي كانوا عندنا الحلاقم والسخانه وكذلك ضيق التنفس. كاع داكشي البنات كتصلح ليه هذه الوصفه، كتنقي الحلق ديالك من الميكروبات والبكتيريا وداك البلغم اللي كيسبب لك في الكحه وفي الاختناق. وكذلك حتى الناس اللي عندهم الربو كتصلح لهم هذه الوصفه هذه. المكونات البنات كما كتشوفوا جد ساهلين وفي المتناول. غادي تحتاجوا ان شاء الله كاس ديال الماء دافي كما كتشوفوا، الكاس ديال الماء دافي، وغادي تحتاجوا حامضه، ليمونه حامضه. وكذلك البنات عندي شويه ديال السكنجبير، الا كان عندكم سكنجبير طري يمكن لكم تحكوه وتستعملوه، الا ما كانش عندكم متوفر فكتكتفيو غير بهذا السكنجبير اللي ديال الاكل اللي كنستعملوه في الطياب. وكذلك عندي العسل الحر. كتاخذوا البنات هاد الحامضه هذه كتقطعوها، كتاخذوا غير النصف ديالها، يمكن لكم تعصروها هنايا او لا تقطعوها طريفات. انا غادي نقطعها طريفات، نتوما يمكن لكم تستعملوا غير العصير ديالها، كل واحد كيديرها على الطريقه اللي بغا، المهم النتيجه كتكون وحده. كديروها في الكاس ديال الماء كما قلت لكم يكون دافي. الحامض راه فيه بزاف ديال المنافع، وكضيفوا ليها معلقه صغيره ديال سكنجبير. كما قلت لكم سكنجبير حتى هو فيه بزاف ديال المنافع، وخصوصا للبرد والكحبه. كما كتشوفوا كندير غير نص معلقه صغيره ديال سكنجبير، وغادي نضيف كذلك شويه ديال العسل. الا ما كانش متوفر عندكم العسل يمكن لكم تكتفيو غير بهذا، يمكن لكم تكتفيو غير بالحامض والسكنجبير. غادي نضيف راس معلقه صغيره ديال العسل اولا نص معلقه. المهم كنخلطوهم باش دوب لينا العسل في الماء، داكشي علاش قلت لكم الماء يكون دافي. وكتشربوا هذا المشروب هذا سواء في الصباح قبل الافطار او لا ملي تبغيو تنعسوا في الليل. الا بغيتو ينقي لكم المصران ديالكم فكتشربوه على الريق في الصباح قبل الفطور، وإلا بغيتوه للنزلات ديال البرد والرواح فكتشربوه قبل ما تنعسوا. اذا هذه هي الوصفه ديالنا اليوم، نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لي لايك والبارطاج، وبسلامه عليكم الى وصفه قادمه ان شاء الله، والى اللقاء.